Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. L'exercice. On dispose AT est égal à 0 d'une masse M0 d'un isotope de sodium radioactif N2411. Le graphe C-contre représente le nombre de noyaux restants en fonction de temps. Alors, en utilisant le graphe, déterminer le nombre initial N0. En utilisant le graphe, déterminer le nombre initial N0. Déterminer la demi-vie, T1 demi. Montrer que T1 demi est égal à ln de 2 sur lambda. En déduire, c'est-à-dire à partir qu'on a démontré, en déduire la constante radioactivité, sa valeur. Calculer la masse M0. Calculer l'activité de l'échantillon AT est égal à 30 heures. Deuxièmement, le noyau radioactif de sodium N2411 subit une radioactivité β-. Écrire l'équation de désintégration déterminée de ce noyau-là, de noyau de sodium, déterminer le noyau fils. On donne quelques éléments de tableau périodique. لأن أنت ماشي بالضرورة تحفظ le tableau périodique كامل. Rappeler la loi de décroissance radioactive et calculer le temps nécessaire pour que 80% de N0 se désintègre. On donne le nombre d'Avogadro, Na est égal à 0,2 10 à la puissance 23 mol. Donc, la solution rédigée, N0 est égal à, d'après le graphe, N0 est égal à 10, voilà, 11 multiplié par 10 à la puissance 20. Donc, d'après le graphe. La question de 1. Définir T1 demi-vie, T1 demi, déterminer. Avant de faire ça, d'abord, il faut se rappeler qu'est-ce que c'est que T1 demi. T1 demi, c'est le temps au bout duquel n est égal à n0 sur 2. C'est-à-dire, غادي نمشيو للغراف ديالنا نقلبوا على النص ديال 11 سيتي 5,5 قلم رصاص منجور تنمشيو اوريزونتالمون حتى نتلاقاو مع لا كورب وننزلوا لاكس دي زابسيس اللي هو لو طون وغنلقى انفيرون 12,5. وندير ليها لونيتي ديالها ها هي. اتونسيون راه تتنساو نتوما لونيتي ici. هنا تنقولوا انفيرون لان في ليكزيرسيس ديال ليكزامان تيعطيكم لي زانترلين لي ليني كلشي مضبوط. هنا شويه حنايا مازال ما عندناش هاد لي كاباسيتي لي بوسيبيليتي. نمشيو لا كيسيون. دونك دابا نمشيو لا كيسيون 3. Qu'est-ce qu'il raconte 3.1 T1 demi, اشنو تتقول 3.1 montrer que T1 demi, c'est une question de cours. D'abord, qu'est-ce que c'est que T1 demi? Par définition, on a déjà T1 demi, c'est le temps au bout duquel N2, T1 demi est égal à N0 sur 2. درت لها équation واحدة. D'après la loi de décroissance اللي غادي نحطو في l'autre question, عندنا N غتبدل تيب T1 demi غتعطيك N0 exponentiellement lambda T1 demi. تشوف ان ان تي ان دومي هي هادو متساويين، سيتادير ان 0 سور 2 ايت ايكال ان هذا كامل. هادشي اللي كتبت هنايا. الور غادي نختزلو ب ان 0. ان 0 شنو غيبقى لك ان دومي ايت ايكال اكسبونونسيلمون لامدا تي ان دومي. هنا غادي نمشيو لواحد لا غولاسيون ماتيماتيك غديروها ان شاء الله في الاخر ديال العام. حنا تنديرو لي رابيل غندخلو الين اكوا سير الين سي اون فونكسيون عكسيه ديال ليكسبونونسيال، بمعنى الا دخل الين اكسبونونسيال شي حاجه تيهبط داكشي اللي فوق ليكسبونونسيال وتياكل او. اذا نفس الشيء هادشي اللي درنا هنايا. لاحظوا يسي اكسبونونسيال دو الين دو ايغريك تيغال ايغريك، نفس الشيء الا درنا الين دو اكسبونونسيال دو ايغريك تيغال ايغريك. اذا دابا وعندنا واحد لا غولاسيون اخرى هي الين دو ان دومي، مثلا الين دو ان دومي يساوي موان الين دو ا. إذا اون ايفي دونك غادي يبقى لينا دابا تي ان دومي. دونك انا هاد تي ان دومي ها هي نزلات، تي ان دومي تيغال الين دو سور لامدا، دو لامدا تيغال الين دو سور تي ان دومي.
نمشيو نديرو l'application numérique. L'application numérique, lambda est égal à ln de 2, t1 2000 لقينا 12,5 est égal à 5,55 10 à la puissance moins 2 heure moins 1. Attention راه heure moins 1 لأن كاينة heure لتحت. بغيتي تحولها هنا تديروا الأخطاء بزاف. راه تديروا نتوما ملتيبلي بار 3600 نو، راه ici on va diviser. علاش؟ نتا باش ما تغلطش دير القوسين لهذا heure وحيد اور، دير في بلاصه 3600 غيبان لك اور موان 1 والماكينه ديال الحساب غتجاوب لك. مانتنون قال لنا كالكولي ام زيرو. اول واحد الحاجه عندنا واحد العلاقه في الشيمي، ها هي صالحه هنا في النووي. ان زيرو la quantité de matière est égale à la masse sur la masse molaire est égale au nombre de constituants sur le nombre d'Avogadro. D'accord? Alors M est égal à N0 sur NaM. N0 عندنا ديجا لقيناها في لا كيسيون الاولانيه. لا ماس مولير تتعطى في هذا ليكزيرسيس ما عطيتهاش، ولكن راه تتساوي في هذا ليكزيرسيس راه تتساوي 24. ها هي نوريها لكم فين هي اللي فوق العدد. سي لو نومبر اتوميك، سي لا ماس لو نومبر دو ماس 24. ونديرو لابليكاسيون ديالنا و اون فا تروفي que M0 est égal à 4,39 10 à la puissance moins 2 grammes. D'abord, l'autre question, l'activité AT est égale à 30. D'abord, on va se rappeler de la relation. L'activité est égale à lambda fois N. Non, donc d'où A à la 30 est égal à lambda N30. N, donc, غنلقاوها في الجراف N de 30 غنمشي للجراف غنلقاها سيتي 2 à la puissance 20. ها هي غادي تمشي ل 30 اور 30 اور وغادي تمشي ها هي 2 10 à la puissance 20. هنا كاين واحد لو بروبليم دو لاندا. اتونسيون ايسي خصكم تلقاو لاندا، تحسبوا لاندا بسكوند موان 1 باسكو هادي سي لاكتيفيتي اون سكوند موان 1 بكريل ديزانتيغراسيون سكوند موان 1. دونك داكشي علاش ما خصوش يكون اور موان 1 سكوند موان 1. ديجا انا حولتها ديجا الا شفتوا راه حولتها ديجا في ليكزيرسيس. انت ما غتفطنش لهادي، ولكن في الاخر غادي تمشي تحولها لان سي فاسيل. ها هي كاينه هنا. ندوز نرجع ليكزيرسيس لا كيسيون ديالي وندير لابليكاسيون ديالي ا 30 est égal à 1,54 10 moins 5 2 fois 1 est égal à l'application numérique اللي لقينا. نمشيو لا كيسيون de 2. La question c'était 2, ce n'est pas 1. La question 2 قال لنا l'équation de désintégration. L'équation de désintégration غادي تكتب لو رياكتيف اللي هو الصوديوم لا فليش est égal à واحد y ازدها هو كتبته هنايا بلوس هادي حيت قال لي بيتا موان. بيتا ما خصك تحفظ بيتا موان باش نسهل عليك. بيتا ما راه تيكون موان زان لتحت، يكون بيتا بلوس غيكون بلوس هنا صافي. اذا دابا المشكل هو باش نلقاو هاد لي دو ا زد دابخي لا لوا تسودي 24 24 est égal à a plus 0 11. لا لوا تسودي راه جوج ديال لي لوا اللي فيه، جوج ديال لي لوا اللي فيه 11 est égal à z moins 1. دونك غادي نلقاو في الاخر z est égal à 24 و z est égal à 12. alors la particule ديالنا لو نوايو ديالنا فيس هو هذا. دونك لو نوايو فيس اي منين عرفتها؟ لان عطيناكم هاد لي بروبوزيسيون، ثلاثه هاد لي بروبوزيسيون اللي فيه 12 هو اللي لقينا. دونك سيتي ام جي. مزيان. دونك دابا ندوزو لشي حاجه اخرى. دونك او في الاخر نكتبوا ليكواسيون devient Na elle donne Mg plus واحد électron. دونك هادي دونك دابا هنا درنا غابلي لا لوا دو كروسونس. ديجا درنا ليها غابل الفوق، غير نعاودوها لان صالحه ليا لهاد الاكزرسيس. هي ان دو تي تيغال ان 0 اكسبونسيون لامدا. اتونسيون حضروا راسكم، راه ان دو تي سي لو نومبر دو نوايو ريستي، سو ني با ديزانتيغري. وباش تعرفوا تفهموها مزيان شوف راه هي ديك كروسون، سيتادير داكشي اللي بقى تيكون تناقصي. هنايا قلنا 80% دو ان 0 سو ديزانتيغري، c'est-à-dire combien il reste 20%.
إذا 20%. دونك هنا غادي نديرو دو ميثود، لا ميثود الجبريك لا ميثود غرافيك. نمشيو لا ميثود غرافيك، قال لنا بقات 20%، دونك غنحسبوها 2,2 تنمشيو ديريكت لو غراف، يطلع لو غراف. قلنا 2,2 تتمشي ل 2,2 هنايا فوق جوج في شي حاجه، غادي تلقى وتنزل لهنا غادي تلقى اونفيرون دو 30 بين 29 و 30. هادشي اللي كتبت انا هنايا ما بين 29 و 30. ها هي نمشيو دابا لوطخ ميثود، لا ميثود دو كالكول. لا ميثود دو كالكول غادي تحط نيت هاد ان زيرو، هاد 20% ديال ان زيرو ايتيغال 20% ديال ان زيرو ايتيغال ان زيرو اكسبونونسيال ال ان دو دو تي ان دومي سور تي. غنختزل ب ان زيرو ونتبع لي كالكول حتى لهادي. بغيتي تربح القضيه راه عندكم هاد لا رولاسيون في الكور، عندكم هاد لا رولاسيون في الكور، ها هي ديريكت هادي تتكون عندكم في الكور. ها هي t est égal à t1 demi sur ln de 2 ln de n0 sur nt. هنا دابا هاد n de t راه 20% de n0، ها هو n0 غيتختزل. شنو غيبقى؟ غيبقى لك 1 sur 20 على 20 على 100، و 100 غادي يطلع الفوق غتعطينا هادي، ونديرو لابليكاسيون نيميريك وغادي نلقاو لا فالور كون شيرش égal environ 29 est égal à 29. Donc merci de votre attention. حنا سالينا l'exercice ديالنا. À la prochaine fois, Inch'Allah.